المسرح الشعري في السودان يقع هذا الكتاب في 147 صفحة يتناول بالتوثيق والتدوين تاريخ المسرح الشعري السوداني في الفترة من 1930 وحتى 1940 يجتمل على خمسة فصول في الفصل الأول أصول الشعر الشعبي في السودان يتحدث عن الدوبيت وأصوله أما الفصل الثاني فإن المؤلف يعقد الصلة بين المسرح والشعر مفتتحا بالقول في الشعر الدرامي وشعر المسرح وكذلك المسرح الشعري يأتي الفصل الثالث متقصيا نشأة وتطور المسرح في السودان وفي ذلك بدايات المسرح السوداني والصورة الشعرية في الشعر الشعبي وكذلك الصورة الشعرية في المسرح الشعري يخصص المؤلف الفصل الرابع للحديث عن المسرح الشعري عند الرائد المسرحي السوداني المشهور خالد بروس متناولا مسرحياته مثل تاجوج والمحلق وخراب سوبا والمؤلف عامدا في قراءة للبنية الكبرى لمسرحية مصرع تاجوج والمحلق أيضا في البناء المعماري لهذه المسرحية ويعقد مقارنة بين مسرح بروس وأحمد شوقي الفصل الخامس يتجول في المسرح الشعري عند إبراهيم العبادي ومن ذلك مسرحيته المكنمر يحقق هذا الكتاب فائدة كبرى لدارسين والمهتمين بالتاريخ الثقافي للمسرح السوداني وقد أجاد المؤلف في تتبعه وأحكم معلوماته حول نشأة وتطور المسرح السوداني